راح نحكي عن تعريف منتج وأرشفة لمعمل برادات. كيف راح نأرشف معمل برادات بعملية تصنيع منتج وأرشف منتج. ندخل على شجرة المواد، ناخد جميع المواد، ناخد مادة رئيسية نحذفها، نكتب مواد جاهزة. نفتح كمان مادة تانية نسميها جديد، مواد أولية، ولا إضافة. بنوقف عند المواد الجاهزة، بنفتح أنواع البرادات أو الغسالات أو أي مادة عم صنع، عنا نقول له جديد. ناخد مثلا براد 14 قدم. نفتح براد تاني مثلا براد 20 قدم. هلا بنروح على المواد الأولية، بنفتح كل شي مواد أولية ممكن نحن نستعملها بتصنيع البراد. نقول له جديد فرضا، نقول له مثلا صاج. نفتح فرضا فوم عازل. نفتح محرك. نفتح فرضا رفوف. مسكة خارجية. لمبة. أي مواد مؤلفة رح نفتحهم كلهم. نفتح الواحدات كمان نربطه مع الواحدات. ندخل الواحدات بشوف ايش في عنا. مثلا واحدات نحن هون مثلا عندي متر، عندي كيلوغرام، عندي عدد. هاي الواحدات بنفتحهم كلهم اللي عنا. هاي متر، الواحدات كلها بنفتحها اللي عنا. بنجي مثلا على الصاج، الصاج بيش عم نشتريه فرضا بالكيلوغرام، نقول له إضافة. نجي على الفوم العازل ممكن يكون عم نشتريه مثلا بالمتر، نقول له إضافة. المحرك بالواحدة مثلا عدد، نسميها بالعدد. واحد مطلوب. نعرف جميع الواحدات اللي عنا مشان نعرف قديش عم نصنع. خلصنا أرشيف منتج. أول عملية بنعملها قبل نأرشف وناخد تكلفة، لازم نعمل فاتورة شراء. ندفع فواتير الشراء. فرضا نقدا اشتريناهن، هي صندوق. نشتري المواد كلهم دفعة واحدة مشان نقدر نأرشفهم، اللي هي مثلا رفوف، صاج. هاي رفوف اشتريناهم كلهم بدفعة واحدة. انتر. هلا منجي مثلا على رفوف، كمية مثلا عنا 4 رفوف فرضا، بياخد البراد 4 قطع. نحط السعر فرضا. ندخل على الصاج، مثلا الصاج بياخد مثلا 2 كيلو، عرفناه بالكيلو، نحط السعر. الفوم العازي عرفناه بالمتر، مثلا بياخد 3 امتار على 900 فرضا. اللمبة بياخد مثلا 2 لمبة أو واحد اللي هو على 70 ليرة اللمبة فرضا. المحرك بياخد محرك واحد على 9000 فرضا. المسكة الخارجية بياخد مثلا واحد على 80 فرضا. هلا اشترينا المواد الأولية كلها مشان نقدر نعرف تكلفة البراد ونقدر نعمل عملية تصنيع. نسكر فاتورة الشراء حاليا. بنروح فورا على شي اسمه أرشفة. ندخل على شي اسمه تعريف منتج. بنقول له أول شي جديد. نفتح البراد فرضا 14 قدم. نقول له إضافة. هلا نقول له إضافة. هلا فتح عنا البراد 14 قدم. نكبس عليه بالماوس، نكبس الزائد مشان نعرف المواد المؤلفة للبراد. نجي على البراد، المواد الأولية مؤلفة للبراد. نكبس الزر، نبلش بنبحث عن المواد اللي نحن أرشفناها. مثلا أول شي بياخد صاج.
مش قد كمية الصاج مثلا بياخد. نحن عرفنا الصاج بالكيلوغرام ممكن ياخد مثلا 2 كيلوغرام. طبعا حطلي سعرها. هلا تكلفة الصاج قديش؟ نرجع مرة تانية هون ناخد المادة التانية اللي هي فرضا رفوف. كم رف مثلا عنا بياخد مثلا 3 رفوف بالعدد. هون صار حطلي السعر. نكمل على اللي بعدها. ناخد المادة اللي بعدها فرضا بياخد فوم عازل. طبعا هي بالمتر. بياخد ما سمانا 1 متر على بسعر 500. حطلي سعره مباشرة. بناخد المادة اللي بعدها فرضا أخدنا نحن اللي بعدها المحرك اللي هو بياخد محرك 1 فرضا. وهيك لبين ما ناخد ايش في مواد بتألف البراد رح نعرفها نحن هون مباشرة. هو أعطاني تكلفتها صار 10315 تكلفة البراد. بنقول له إضافة سجل هلا حاليا البراد عنا وهي المواد الأولية اللي بتألف منها كبراد وهي الكلفة تبعته. بننتقل على المرحلة اللي بعدها اللي هي عملية تصنيع البراد. ندخل على عملية تصنيع. بنقول له أخي نحن جديد فرضا نصنع 10 برادات. هاي 10 برادات. الأرشيف نحن أرشفناه فرضا رقمه 1. والبراد اللي عرفناه اللي هو براد 14 قدم بالمستودع. هاي البراد 14 قدم. رح نصنع اليوم 10 برادات ونقول له إضافة. هلا عندي 14 قدم براد رح أصنع 10 برادات. قال لي طريقة الترحيل تجميع معلق. حط لي تكلفته كله. بنقول له حاليا ترحيل. مجرد ما قلنا له ترحيل ممكن نعمل عدة عمليات أرشيف. بعدين بالأخير مرحل. صار مرحل. إذا سكرنا هاي ودخلنا على شيء اسمه يومية قيد مواد نقول له تعديل. بنشوف يومية قيد المواد اللي كتب لنا اياها البرنامج اللي هي 10 برادات دخلت 14 قدم على 10000 حقها 103000. المواد المؤلفة للبراد الكميات انضربت ب10. كل مادة انضربت ب10. 10 محركات 10 امتار. هون 3 رفوف انضربها ب3. خرج لي المواد اللي أنا استخدمتها بتصنيع البراد ودخل لي إياها على الجاهز.